مرحبا بكم. هنا أول فتبات لي شركة شماتو تكنولوجيا مهدودة بمدينة شنزن بعد وانزبادي دعونا نلقي نظرة. هذا هو حق نلو وقود دعنا نلقي نظرة على تفسير هذا المنتج. أول ما نظره هو صندوق أبيض محايد مع ملصق أبيض محفوظ عليه رمز منتج، ورمزه هو 0445120182. والآن دعونا نفتح الصندوق لرؤية داخله. وطبقة أول عبارة عن غلاف الفقاعي، وطبقة ثانية عبارة عن حقيبة زرقاء ضد صدى VCI. والآن ترى حقن الوقود. هذا هو حقن الوقود مع رمز محفوظ عليه ومطبوعا بصمام تراكمي في الجزء الأوسط، والذي يحتوي على فتحة مدخل زيت وفتحة مخرج زيت، وأخيرا جزء صمام من فيلوليبي حاسبين. هذا كل ما لدينا لهذا اليوم. شكرا جزيلا. السلام.